مرحبا، كيفكن اليوم؟ اليوم الفيديو حبيت اني احكي معكم على حساب النظام الغذائي اللي انا تابعته. هو بدي اسميه نظام غذائي لانه مش دايت، وهو كثير نافع للدهون بالجسم، ما بيعلي الانسولين، منيح للسكر او الكوليسترول يعني الشحم بالدم. وهو نظام كثير مريح، يعني الواحد ما بيحرم حاله من الاكل، بس بيستحايد اكل، انه مثل الطحين الابيض، السكر الابيض، كله هذا عم بيستحايده. بدلت الطحين الابيض بطحين الشوفان او طحين اللوز او طحين جوز الهند، كمان كتير منيح. والسكر الابيض بدلته بالسكر الدايت. في الستيفيا، انا بستعمل الستيفيا كثير منيح، وهالستيفيا كمان بيسوى للفرن، لان بتعرفوا السكر الدايت ما فيكم تستعملوه كله، يعني كل الانواع بالفرن، بس هالستيفيا خصوصا للفرن، اذا الواحد بده يعمل شو ما عمل حلويات، شو ما عمل كيك، يعني كثير منيح، بنصحكم فيه. كمان دي عم بستعمل كثير بذور التشيا، بذور الكتان، كثير كمان دي مفيد مع المشروبات مع الاكل وكل شيء. وعندي المشروبات كمان دي كثير عم باخذ اليانسون كثير منيح. الشاي الاخضر مع عصرة ليمونة بعد ما الواحد يتغدى بنص ساعة بعد الاكل. الشاي الابيض، الشاي الاخضر. كمان الحليب خالي الدسم، وهاللي ما فيهم يشربوا حليب فيهم يستعملوا حليب اللوز، كثير منيح كمان، يعني بستعمله. والقهوة أنا بشرب بس مرة واحدة الصبح مع شوية حليب خالي الدسم، لأنه الكافيين، يعني الجسم بحاجة للكافيين، بس الكافيين بكثرة كمان منه منيح. كمان بدي أحكيلكن عن السمك. أنا يعني باكل بالأسبوع مرتين سمك. أكثر شي بنصحكم بالسالمون كثير منيح. وانا باكل التلابيا. شو انواع السمك انتو بتحبوه، بس اكيد بالفرن، اوكي، لازم يكون بالفرن. بعمل على البخار على الستيم، حط بروكلي، كوسة، فاصوليا خضراء، شو ما بدكم انتو من هذول الخضار فيكم تحطوهن على الستيم، تحطوها كمان تاكلوها حد السمك. يعني انا حبيت اشارك معكم شو عم بيصير. اذا بتحبوا هذا النظام بيكون كثير منيح، ان شاء الله بكون بفيدكم بشي. وهلا حفرجيكم، حتشوفوا شو الترويقه تبعي انا اليوم، وان شاء الله هالنظام تبعوه، انا كثير مرتاحه عليه. كمان في شغله عم بعملها بس فيق من النوم الصبح، كباية مي دافية مع ملعقة صغيرة من خل التفاح وملعقة صغيرة من العسل. بس العسل بده يكون انه ما يكون عسل يعني مغشوش، بدكم تنتبهوا. في عسل انه بيجي را، بيقولوا له الرا، يعني الني، انه مش معمول بروسيسن، هذا كثير منيح. الصبح كباية، ومن بعديها بشوي فنجان قهوة مع الحليب خالي الدسم بس، او اللي ما بيشرب حليب كمان حليب اللوز منيح لهيك مع القهوة كمان، ما بتفرق، يعني ما عنده طعم انه كأنك عم تشرب حليب هودي. وبعدها بعمل هذه الترويقة. اكثر شيء ببلش بالبروتين. مش ضروري انه بس البيض كثير مهم بهذا النظام، لانه فيه كثير بروتين وكثير مفيد، يعني عن جد. وما تفكروا تشيلوا الصفار، هذا غلط. الصفار البيض بيقولوا بيعمل كوليسترول، بس هو للكوليسترول المنيح، مش الكوليسترول اللي مش منيح.
سو بتاكلوا البيضة كاملة ما تشيلوا، بس شوية ملح او فلفل، او فيكم تحطوا عليها شو ما بدكم، شوية زعتر. وهسه انا بدي فرجيكم الترويقة تبعي اللي انا بعملها. واذا ما بتحبوا يعني انتم فيجن ما بتحبوا البيض، كمان انت عندي الشوفان مع حليب خالي الدسم، بطبخهم شوي على النار وبحط عليهم مكسرات. المكسرات كثير مهمة كمان. او مرات يعني هيك نص موزة معهم كمان بدون سكر. على فكرة انا بستعمل الستيفيا بس للحلويات اللي بعملهم. يعني كل المشروبات تبعي ما بحط فيها سكر بالمرة، بلا سكر بالمرة. بس طبعا الجسم بحاجة لسكر. بستعمل الستيفيا على لما بعمل هذول اللي بعملهم الحلويات، الكوكيز، شغلات هيك بعملهم فيها. اوكي، خليني افرجيكم الترويقة تبعي اليوم. هيدي اليوم ترويقتي: بيض مسلوق حطيت له فلفل وملح، خيار، هذا جبنة الكوتج تشيز او القريشي، شوية انتو فيكن تحطوا هذول ستروبريز وهيك توت وهيك، انتو فيكن تحطوا الفاكهة اللي انتو بتحبوها. على كل اليوم بدي اعمل خبز بالشوفان. انا عملت الخبز اللي بالشوفان بس حطيت له يعني بهارات وهيك انه بياكلوا الواحد لحاله. اليوم حاعمل نوعين من خبز الشوفان. اوكي، هذا فيكن تعملوا فيه سندويشات، فيكن تعملوا فيه مثلا مع شو ما بدكم تاكلوا يعني هيك معه كمان منيح. انا غيرت، اذا انتم كلكم متابعيني شفتوا الريسيبيز تبعي قبل، كانوا هن طالبين العالم مني اني اعمل هيك الريسيبيز، بس هلا غيرت النظام كله. واذا انتم حابين شي الريسيبي يعني فيكن تتصلوا فيني، فيكن تبعثوا لي مسج. انا عندي على الفيسبوك سميحة ريسيبي، وانا بتشكر كل متابعيني هونيك، وان شاء الله يا رب ان تعجبكم يعني النظام الغذائي والاشياء الجديده اللي عم بعملها لكل اللي عم يتابعوني. واليوم حنعمل خبز الشوفان اللي وعدتكم فيه. هلا بدي اتروق هودي وبشوفكم بعد شوي. باي باي. اوكي، هلا بدنا نبلش باول ريسيبي للخبز الشوفان. حفرجيكم هون، خليني ظبط هاي. اوكي، هون بالبلندر حاحط كوب من الشوفان، حاحط شوية كركم بس عشان الكركم كثير منيح على فكرة، بس بدي احط شوي صغيرة معهم لأن بحب احط لهم الكركم. هذا انتم ما بتحبوا فهالشي يعني بيرجع لكم، بس الكركم صدقوني كثير منيح. ملعقة صغيرة من البيكنج باودر. اوكي، رشة ملح، ما بدنا نكثر عليهم ملح كثير. انا على فكرة بستعمل الملح الهيمالايا اللي هو الملح هذا البينك الزهري، هذا كثير منيح على فكرة. هذا الملح كمان حنزيد عليهم هودي شوية مي من حرارة الغرفة. بس كباية مي. اوكي، هنخفق هذا. اوكي، انا حاخفق هذه شي عبو دقيقتين. اوكي، نشوف كيف بيطلع. اوكي، صار لهم دقيقتين ونص، خلينا نشوف كيف صاروا. هفرجيكم كيف طلع، بس بدي اخليهم شي عبو 5 دقايق لانه شوفوا القوام.
ابو 5 دقائق عشان الشوفان يمتص كل شيء، وبصير شوي يعني ما تكون كثير العجينة سائلة. اوكي، بس بدي خليهم شي ابو 2-3 وبنخبزهم مع بعض. برجع لكم. اوكي، هلا حفرجيكم كيف صارت هيدي. شوفوا كيف صار القوام تبعها من بعد دقيقتين خليتها. هاي هو اللي بدي اياه. يلا نمشي نخبزها مع بعض. شوف كيف طلعت. اوكي، هلا هذه التقلية على التفال، هي ما بتلزق، مش بحاجة نحط عليها زيت. ما تكون كثير حامية يعني، على نار متوسطة. حنجرب نشوف كيف طلعوا. بسم الله. هلا ما بنحركها، بننطر شي 3 دقائق عليها لما نشوف اذا كان الوش نشف منشان نقلبها. اوكي، شوفوا ما احلى لونه، شوفوا كيف نفخت له. بيوتيفول، احلى شي. اوكي، شوفوا اللون كيف صار. خلاص هذا صار كثير منيح. نشيله على جنب. نخفف النار شوي، بلناش تكون هذا حامي كثير. اوكي، لسه حامي شوي. هيدا شوفوا ما احلى، شوفوا ما احلى. هلا بنغطيه عشان ما ينشف. اوكي، هنعمل رغيف ثاني. اوكي، هي بردت انا شوي، قلبتها، حطيت شوية مي باردة هون عشان تبرد شوي، لان ما بدي اياها تكون من اول ما البداية تكون سخنة كتير. يلا نعمل الرغيف الثاني. نحاول نطلعه. هيك منيح، وبننطر عليه لا منه ينشف، بصير الداير تبعه متخمر، وببين هون انه صار ناشف، وبعدش يكون لازق بالقلاية لانها تفال، يعني معناتها فينا نقلبه. اوكي. اوكي، شوفوا هذا كيف صار هلا. الثاني عبيركم. اوكي، هلا قلبناها وبننطر منها تستوي، تصير ينفخ، يعني معناتها بصير مستوي من جوا. هذه استوى من جوا، المهم انه من جوا ما يعجن، بس ينفخ هيك معناتها من جوا مش معجن. ما احلاه. اوكي، هذه خلصوا، حفرجيكم عليهم. شوفوا ما احلاهم. شوفوا تعملوهم هيك، تعملوهم سندويشات هيك معطرهن. اوكي، على فكرة فيكن تعملوا كمية يعني محرزة. انا بس عملت هذا اليوم عشان فرجيكم، او تحطوهم بالفريزر مثل الخبز العادي، بس بدكم بس بتشيلوهم من الفريزر. اوكي، بتخلوهم برا شوي وتستعملوهم. ان شاء الله بتجربوها وتنيل اعجابكم، وشكرا كثير على متابعتكم.
وحاعمل قلت لكم بدي اعمل نوعين. النوع الثاني بيختلف على اساس انه ما بينعمل على البلندر. جد هذا عجبني انا كثير لانه طري وما فيه كثير شغلات، بس شويه ملح وشويه بيكنج باودر، يعني مثل الخبز العادي. اوكي، واذا انتم بدكم فيكم تعملوهن يعني تفتح، شوفوا كيف بتفتح ما احلى، بس ينشف لان بعدهم ما نشفوا، لان بعدهم سخنين. كمان تعملوهم سناك شوي وهيك بتفتحوا مثل الرغيف، بس هسه لانهم سخنين بعد. اوكي هلا بدي اعمل خبز الشوفان اللي قلت لكم بدي اعمل نوعين. هذا بتفرق يعني المكونات غير وبيطلع يعني مثل خبز الصاج يعني رقيق. اوكي خلينا نبلش. عندي هون 2.5 كوب من الشوفان، طحين الشوفان. انتوا بتجيبوا الشوفان اللي حبته الكبيره، مش الصروع هذا الكبيره. اوكي، وبتطحنوه بالبيت ليصير طحين. اوكي، عندي هون ملعقه من بذر الكتان مطحون. عندي ملعقتين كبار من اللبن. اوكي، خميره، مي دافيه، رشه ملح. خلينا نبلش. اول شيء بنحط المي الدافيه، عندي كوب، نضيف عليهم الخميره. اوكي حرك. انا بدي احط شويه سكر ستيفيا عليهم لانه ما بده هو لا عسل ولا شيء، بس انا حابه احط شويه سكر عشان الخميره يعني، بس رشه صغيره. شوف هلا انتوا عم تطلعوا. اوكي حركهم هيك. هلا بحط عليهم الملعقتين اللبن. اللبن كثير مهم لان تعطيهم طراوه. اوكي، هلا بحط عليهم رشه ملح، ما بنكثر يعني ملح فيهم. عندي هون بذر الكتان مطحون، ملعقة كبيرة. هذه صغيرة عشان هيك. قلبهم كلهم مع بعض. هلا ببلش احط عليهم الطحين، طحين الشوفان. حطهم تدريجيا مشان اعرف قوامه. خليهم شوي لانه الشوفان بصير يشرب كل السوائل منشان تصير عندي عجينة متماسكة. اوكي، هذا شوفوا بفرجيكم القوام كيف بيطلع هيك. بس هو هلا شوي حينشف، حيشرب كل السوائل الشوفان، حتطلع عندي عجينة. اوكي، حخليهم شوي شي يرتاحوا بس 5 دقائق، لان انا ما بدي اياهم انه يخمروا، يعني كثير مش راح يخمروا لانه الخميره بالشوفان يعني ما بتاثر مثل الطحين الابيض. اوكي، بس انه الخميره منشان طعمه الخبز، يعني يطلع انه طعمه الخبز، عشان هيك. هلا هودي انا بغطيهم. اوكي، وبخليهم ابو 5 دقائق. برجع لكم بعد شوي.
اوكي هذه العجينة شوفوا كيف تماسكت مع بعض. هلا بدي اعجنها مشان اعمل منها عجينة يعني متماسكة. هلا بغط ايدي بزيت شوي، ببلش اعجن فيها لمنها تعمل عجينة متماسكة. اوكي هذه العجينة صارت منيحة، حفرجيكم عليها شوفوا محلاها. شفتوا كيف ضليت اعجنها لصارت هيك. طبعا شوية زيت عايدية. هلا قاعد نعمل كورات، في شوية زيت هون على هيدا على الصينية حسب كيف بدكم اياها، الرغيف كبير صغير تعملوا كورات. عجينة كتير حلوة على فكرة طلعت تمام. انا بديش كبرهم كتير لان بديش رغيف كبير، لان الرغيف كل ما صغرتوه احسن بتاكلوا اقل يعني، لان الواحد بصير ياكل الرغيف بعش يحس على هذا كبير شوي حستها. يلا هلا قوم نغطيهم احلى ما ينشفوا وبدنا نبلش نخبزهم. الاول بدي افردهم. يعني اغطيهم هون لما ينشفوا هون، وبدي بلش عندي هون اكياس بلاستيك. اوكي بسم الله. ثقة يعني خلنا فينا عجينة كتير حلوة عن جد. شوفوا محلاها. عندي التقلية هون حميتها شوي، بجيب الخبزة هيك دغري عليها. اوكي هلا بنعمل وحدة ثانية قبل ما تستوي هيديكي. طبعا في بايدي زيت وهي عليها زيت عشان حاجة لزيت كتير. تعملوها اكبر اذا بدكم اياها اكبر، بس انا بديش اياها كبيره كتير لانه هاي بتكفيني مشان الواحد ما ياكل اكثر من الرغيف. شفتوا كيف؟ خليها هذه هيك مغطايه عبين ما تستوي هذيك لحط هيدي بديها. اوكي انا غطيتها يعني حاولت مشان لما تطلع بتصير بتضلها طريه. اوكي هذه استوت بس ما عاد بدها نحطهم هون ومنغطيهم بشفه. نحط وحده ثانيه. خفف عليها. هلا برجع لكم بس اني خلصنا. اوكي هذا الخبز جهز، حفرجيكم عليهم. شوفوا منظره ما احلى. فيكم تاكلوا منه قد ما انتم فيكم، مش مشكله. بتحطوهم هيك فوق بعض منشان يضلوا طرايا. اوكي وبتغطوهم، وفيكم تعملوا كمية وتحطوهم بالفريزر اذا بدكم، بس بدكم بتشيلوا منهم. بتمنى تجربوهم وان شاء الله ينولوا اعجابكم، وشكرا كثير على متابعتكم،
وإن شاء الله بشوفكم مرة جاية، وباي باي. وما تنسوا تروحوا على youtube.com سميحة الريسيبي، تشتركوا بالقناة، تضغطوا على الجرس عشان يجيكم كل الريسيبي. وشكرا كثير لكم ونهاركم سعيد. باي باي.